بالنسبة لا حول ولا قوة الا بالله. بلال عقاد، دبانتك خضارت، دبانتك خضارت، احترم راسك شوية ولدي، احترم راسك شوية بلال، حشم على عراضك، حشم على عراضك. السلقوط الدريه مجوج بها، ومني مشات تفقعت بديتي تهزها في الكيلوطات ديالها، وبديتي كت اش هادشي، اش هادشي، تهز في كيلوطه وكتشم فيها وداير live كتقول لي هذا خانز، هذا تدخل الحبس. ما بغيناكش تدخل الحبس، انا ما كرهتكش تجي عندي هنا جديد نثبتك شوية، جي برك معايا شي واحد 3 ايام، بدل الوقت الساعة، بدل ساعة اخرى، راه والله حتى غيجيو لك ال gendarmes بالرب حتى 3 ريصانه. راعي شوية اخويا، راه الحبس خايب، راه غادي تولي مشدود، غتخرج مفرفر، هاد الفاصيله ديالك كنعرف راك تخرج مفرفره. راعي شوية بلال، راه غتجيبها في كرك، تصبك مني مشات بوشره ديك الساعة، سير عاود حرق ولا صوب وراق وسير ضرك كماسك. من حنا ناقصين مشاكل في هاد البلاد السعيدة، تجينا تبدا تشم الدريه مغربية في كيروطه، راه غنرفع بك دعوه السي وغنوقف عليك 5 محامين. معلم تا واقيلا كتسحب المغرب غادي هباء منشورة، راه دولة ديال الشعب خاصك تحترم الناس. تزليع كيلوط ديالها وتبدا تقول لهم خانزه، هي تا هي ديك السلقوطه، تا هي ديك السلقوطه، تا هي اللي معاك، تا هي غاده معاك في داك الهيت، الله يلقي لكم بجوج. راعي شوية واحترم امك، الام ديالك احترمها. راه شفت واحد ال live ديالك مع امك ما كدوشها مزيان، كتقول لي انا ما كانش عندي، ما كنتوش تعقلوا عليا، جيت وكريتو لي ديك الهضرة، ما تدوش مع امك هكاك، راه ام ديالك هذيك. التسلقيط ديال الاخرى حشومه صاحبي، غيتشد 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 اصاحبي. نقول لكم شي واحد صافي حنت هو نريد ظلام تمالو هذا ري. واه.